السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا لاباس. اليوم ان شاء الله نقدم معكم هذه الوصفة ضد السعال باذن الله. اللي عنده السعال حاد ما كتبغيش الشبرة، عيا ما يدير في الدواء ما كتبغيش الشبرة، عندنا حبة السوداء او السانوج، حنا في المغرب تنقول لها السانوج، الزعتر، عسل النحل، ضروري عسل النحل. تنحمصوها شويه في المقله فوق العافيه، تتحمص شويه غير شويه على ما تشوفها كدير الدخان، حيت هي فيها الزيت دغيا كتبقى دير الدخان. صافي ملي تحمص شويه تنحمصوها شويه. صافي ملي كنساليو كنخليوها تبرد حتى كتبرد ان شاء الله، عاد تنطحنوها. صافي تنخلطوا ديك الزعتر معاها وتنطحنوا الكل، نطحنوها مزيان حتى تتولي لينه مزيان. وصافي تنخلطوها مع ديك العسل. وهاد الوصفه هادي ما تدوزوش فيها 15 اليوم. بحال دابا اللي ما براتلوش السعال يوقفها 7 ايام وعاود ثاني يعاودها. هاد الاعشاب هكا ما خصناش نمشيو معاهم مستمرين. صافي تنخلطها هكا والله يشفي الجميع، نتمنى من الله يشفي الجميع. صافي من الليل اللي قبل النوم نص معلقه صغيره قبل ما نعسو، نص معلقه، وباذن الله راه فعاله، راه مجربه ومزيانه. والسلام عليكم ورحمه الله.